سي مراد، اليوم انتصار تاكيد لل score اللي كان في بوركينا فاسو، وكان تحكينا على الجاهزيه نتاع بقية المشوار ضد غانا. المنتخب الوطني التونسي est-ce que باش نروح في الكاميرون ولا؟ طبيعة الحال هو المقابلة اليوم الشوط الأولاني صعبنا على رواحنا شوية، كانت النتيجة تكون أثقل من هكا نظرا للحضور البدني والذهني تاع اللاعبات، لكن في وقت من الاوقات التحكيم هذا السوداني ضيع تركيز اللاعبين بالاغلاط نتاعهم، لكن في الشوط الثاني حاولنا نعدوا الامور وقدرنا نسجلوا زوز اهداف، والعمل ما يقتصرش على مقابل ترشح. بطبيعة الحال احنا حاطين الهدف نتاعنا هو كاس افريقيا، كاس افريقيا، donc عندنا العمل متواصل وما يعتبرش تو كافي لان مازال عندنا الوقت باش نخدموا، والحمد لله اللي بنينا فريق اللي نقدروا به حتى ننافسوا غانا، مع كل احتراماتي لغانا.